اشنو؟ ميرسي. بغيتي اللويزه ولا الزعتر ولا تخلط لي طاسه فيها اللويزه والزعتر. عطيني اون غروند طاسه هكاك هذوك اللي شفتهم في لابسيت كيتشنات. سالي تو الموند. مكمده بالعيا. عادي كامله. جبونس هي قد داك البريق اللي جابوا لينا. فوالا صافي دون ماي طاس نورمال. ما كايناش تصنع. بغيتو ديروا فيها خير وتعطيوني نشرب شي حاجه شكرا، ما بغيتوش شغلكم هذاك. شخباركم لي زامي؟ توحشتكم، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ صافا لاباس عليا. فاتيكي ما نكذبش عليكم، ماشي فاتيكي، فاتيكا زوينه. نو با دو سكر ويلي. نو نو. انا كليت خمسة ديال اش كليت؟ دير لي بيسكوت. كليت جوج. شكرا ما بون. حبيبه ديالي شيري، انت ملي كنتي بيبي كنت كنبقى نسخر عليك. ملي كنتي بيبي كنت كنبقى نسخر عليك. لا نقول لك لا ميور جيجي. واحد لا بيريود كان الهوايه ديالك هي نحطك في سياج بيبي ونحط لك جميع لي جوي اللي تقدري تبغي تلعبي بهم، وانت الهوايه ديالك هما تلوحهم كاملين تبقاي تبكي تلوحهم في الارض وزعما هزاهم ليا ونعاود نجمعهم نحطهم لك فوق الطبله ديال لو سياج بيبي تعاودي. كو سي مون ماشي دايره. والله اختي سنتي. دايره كبر. وا سي نورمال، ما بيناتناش الزين. كنشد في بنتي شويه. نخلصوك اختي ماشي مشكل. عرفتي بنتي غيصوروك، في اتونسيون. الله ميرسي بوكو. شنو نلبس بيجاما باش لا لا سورتي دبان زوينه دابا مورا البحر. جو تافي بارلي دوبي لا كرياسيون دو جروب اس ال دي ابري الشهره. بلاتي اش قلتي يا اختي؟ ابري الشهره شو قال؟ جو سوي موا ميم بيان سور. علاش غنتبدل؟ هذا عار الله. علاش غنتبدل؟ ما كاينش شي سبب مقنع اللي غنتبدل عليه. و سا سيغ ريان وحشومه او كونترير زعما. بلاتي نشوف، بلاتي نحيد الشارجور باسكو مبرزتني شويه. فوالا اش كتعاودوا؟ كيجاوكم لي ستوري؟ تبرعت عليكم هاد يومين بلي ستوري. الله تا انا جو تيم بوكو. سالي هدى. في الصراحه ما عندي ما نقول لكم، ولكن مشاهيه نتونس معاكم. نوض نشوفك واقفه مكباس الياسين حشومه ومن نيتكم زعما غادي نوض بصح نيت ونوقف ونوريكم لا سورتي دابا والو بينوار د لوتيل وفوطه. السوجي دوجوردي سي خاصكم تجبدوني. جي با ديدي باسكو شوي فاتيغي غير ناشطه ما معصباش على شي حاجه كبيره من غير بلاتي هذا عار الله. البارح ملي درت لا ستوري ديال السوغان والدراري الصغار اللي ما كيديروش لهم لا سانتور دو سيكوريتي، كاينين زعما شي وحدين قافزين قالوا لي ها وانتي صايقو دايره ستوري. واش نتوما تسطيتوا ولا مالكم؟ كنت شاده التليفون بايد وكنهضر بهاد اليد باش شاده الفولون باش بغيتوني نخسر الهضره باش غنكون شاده الفولون. بيان سور كو الوالده ديالي اللي كانت صايقه. سي كوميم غراف انني ندير ستوري وشاده التليفون بايد كنعبر بالايد الاخرى وباش فريمون بغيتوني نشد الفولون. زعما ديجا سي تري تري غراف دو لو فير. سي تري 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 غراف. واخا تكون سميتو ديك اسيستي مي سي غراف دو لو فير. واش انا هذا كنهضر على موضوع دو سيكوريتي وندير هاد الغلط؟ زعما باس لي زعما نتوما بوحدكم اللي قافزين. وي مفيد.
سالو سارة برانسيس، ها انا اختي كتشوفيني مرحبا. Merci beaucoup Kenza Oumal. Merci beaucoup Kenza Oumal. Oh, c'est normal que ma mère conduit. Moi je fais une story sur un sujet qui est très très grave. وانتي صايقة زعما قافزين. Merci Karam Karam. Salut Ekram. Merci beaucoup حبيبه. والله العظيم الا لا سيكوريتي روتير من بارمي لي بلو غران بروبليم اللي كنعيشوها في البلاد ديالنا. دابا غير مني لكم راه ما كاين لا لو بوز لا والو. والله العظيم لو كنبغي لو بوز الا قلت لكم ديك المره في الانترفيو مع شهرزاد عكرود الا سي تري تري سامبل. بحال في امريكان راه كيخدموا لي بوز كيتخدم داكشي كامل عنده ساس وعنده راس. كاينين ناس سبيسياليست في هادشي وحنا في المغرب نعاودش لكم بغيتي ديري شوشوها ساهله وفاسيل. انا كدارني قلبي على هاد لي سوجي دو سوسيتي. كيبقى فيا الحال اللي كنشوفوا دي شوز غراف بلاتي جاني البرد. نونو نونو اجي حبيب اجي طفي داكلي. الله gracias. Oui, mon fidèle, quel job. Merci beaucoup. Bonjour Maë, je te trouve trop jolie, mais à mon avis, ne le prends pas mal, tu devrais perdre quelques kilos, ça tirait mieux. اختي هادشي اللي عطا الله انا ما كرهتش نحيد واحد 5 كيلو ولكن جو سوي كوم جو سوي اودجوردي. كاينين شي حوايج اللي ما يمكنش لك تزيدي فوق الطاقه ديالك. ديجا جو ترافاي، ديجا جو في مون سبور، كندير ساعتين د اليوغا في النهار وصافي. او فيل دي زاني راه كاينه واحد لاكوش ديال لا سيلوليت راه واخا تقاتلي معاه بجميع الطرق ما غتحيدش. دونك il faut finir par s'accepter. والحمد لله الناس كتعجبهم الخدمه ديالي وكنشطو. سي سورتو النشاط كو جو كري افيك لي جون وديك لينيرجي وديك لارموني اللي كنقصروا ونحيحوا بها. دونك الا عندي واحد 5 كيلو زايده وير از ذا بروبليم حيشه بها. جو ماكسبت كوم جو سوي واللي كيبغيني راه كيبغيني هكاك. Qu'est-ce qu'il y a? شنو غتصاوبوا دو تي ولا شي حاجه؟ زيدي encore. Les amis, je n'ai jamais dit que j'allais déménager en Espagne هاد العام ولا العام الجاي. هي je fais beaucoup d'allers et de retours, oui, c'est vrai. يعني كنمشي 3 jours نعاود نرجع، نمشي 5 jours نعاود نرجع. Mais pour aller définitivement, c'est pas encore le moment. Est-ce que je serai au Banyan mardi? Non, mardi غنكون مشيت. Ça me fait plaisir Fatih. شد الباب مامي. قالك هادو ما شافوش التراكس. وشوف الله يخليكم التراكس فورما ديالها كاين كتعجب بزاف الناس. انا ممكن نعجب وما نعجبش الناس مي شنو غندير الخاطر الكلشي راه يستحيل. دونك كنلبس حويجات وكيعجبني راسي في المرايه. ملاتي تا مغبيه لا مغبيه راه كاينه لا سواغي نهار 3 بالليل ان شاء الله. شوف شكون غيجي. شكون غادي يجي لا سواغي د مغبيه نهار 3. دونك كوم جو فوزيتي راه كل واحد كيف دار ليه الله لا باز ديالو في الكور ديالو. كاين اللي هكاك من صغرو. انا من صغري عمري ما كنت رقيقه، عمري ما حلمت براسي بان كور مانس. دونك او فيني بار ساكسبتي. دي فوا كنغلط دي فوا كنضعف. انا راه ما غلطتش دابا بعض المرات. شوفوا بالنسبه للناس اللي شافوني ديريكتومون اللي كانوا عمرهم ما شافوني وشافوني ديريكتومون راه جو سوي ديفيرونت. راه كاين اللي كيشوفني كيقول لي زعما كتباني حسن ديريكتومون. سا مو في بليزير صراحه زعما بيان سور كو جيم بيان. مي خاصكم تعرفوا بان في لا كاميرا في التليفون كيبان بلوس دو بوا. ها انتم الناس اللي كيعرفوني بالعكس ولتك زوينه حيت طويله وانا طويله في متر 74. الناس كيسحب لهم انا ما طويلاش. طويله بالنسبه للعيالات طويله. grâce à Asma Amrani tu es devenue célèbre. oui انا كنت زعما ماشي دابا انا كنخدم صافي 10 انا كنشطح. الناس في كازا في الرباط في مراكش كيعرفوني كنخدم. مي لو بيغ بوز جا مع اسماء عمراني.
دايوغ ما كان، لا انا كنت متوقعه ولا هي كانت متوقعه، هي كانت غير دايره لو لايف في العرس ديال لو كوزان دراجلها، ولو كوزان دراجلها هو خو صاحبتي، حتى انا كنت معروضه صافي وجا داكشي هكاك. شي واحد سميتو طلال القهطان، بدي احكي معك صيفط ليا بريفي مرحبا. كتعجبني شاكيرا، شاكيرا هي غزاله، حتى شاكيرا دايره بحال الفورمه ديالي، حتى شاكيرا تبارك الله عليها اون بون روندور، زوينه عامره وتا هي طويله. والله الا قهرتوني، خاصك تنقصي الكرش، خاصك تطيحي، خاصك تزمري، ما خاصني والو، خاصني نكون بخير وراشقه ليا وبصحيحتي وبليداتي يكونوا بخير وماما تكون بخير، وما بغيت حتى شي حاجه اخرى، نغلط نضعف. والله العظيم في بالكم ملي كنت يلاه عاودت رجعت للشطيح من مورا ما ولدت بنتي الثانيه كانت فيا 15 كيلو دو بلوس، اقسم بالله الا جيتي دون ان ايطا المهم ماشي تلهيه، وخدمت كومين بهذوك لي كيلو حتى عاودت نقصت وتقاديت. لي جون تاكسبت كوني غير مزيانه وخدمي مزيان وديري النشاط ماشي مشكل، كنتي غليظه شويه كدوزي كلشي كيدوز. انا متفقه معاك مريم 54 ما خاصني والو، بخير نحمد ربي ونشكرو. وبغيت نقول لكم انا وجهي صغير ملي كان ضعاف بزاف انا ما كيعجبنيش راسي. تراكس عزيزه عليا، الله يعمر لها الدار، حميمقه غزاله يلا قلبها على فمها حتى هي، جو ليم بيان. عندنا مشكل والله لا اون ساكسبت جامي، جو بارل با دو موا. بالشقرون عثمان وي باقا في البنيان. والله تقيش والله لا ما كنتسوقش، غير كنقول للبنات اللي كيكونوا ديما معقدين من لوغ كور ولا من ان ديفو ولا من ان ستيل من الجسم ديالهم، والله ما كاين لاش تعقدوا اكزاكتومون، ما كاين لاش. اكسبتيفو كوم فو زيت. الواحد يدير مجهودات، كاين شي ما يتقاد، كاين شي ما يتنجر ما سلكاتش وبقى داكشي هو داك صافي. ميرسي مغربيه، ويلي مع من طاح لي فو كونت كنطير فيهم، غيخسر الهضره الجمله الاولى الجمله الثانيه كنبلوكي، ما تخمم زعما. ميرسي بوكو بوغ لانفورماسيون. شي كلمه على البنات الخائنات، البنات الخائنات هما نفسهم اللي خانوهم ولاد الحرام، صافي كتولي حتى هي خائنه. دونك سي اكوز د ولاد الحرام الخائنين اللي عقدوا الدريات ولاو حتى هما كيخونوا. Merci beaucoup, Capricia.